يقول كعب بن مالك: والله ما تخلفت عن معركة إلا غزوة تبوك وإني شهدت العقبة. يقول كعب بن مالك: والله إني شهدت يوم العقبة أو ليلة العقبة وإني أرى أنها مثل بدر في المكانة، إلا أن بدر شاع ذكرها. بدر صار لها شاع ذكرها وانتشرت، والعقبة مثلها في المكانة ومثلها في القيمة. قال: وكان النبي عليه الصلاة ولم أكن أنا، شوفوا الصدق مع النفس، ولم أكن وقت غزوة تبوك أقوى مني حالا. يقول كعب بن مالك: فتجهز الناس، ولما تجهز الجيش غادر رسول الله وغادر الصحابة، واصبحت الصبح أسأل عنهم قالوا مشوا. يقول: فأخذتني الحسرة. كيف هو يسوف له كم يوم والناس جالسة تستعد؟ يقول: فأخذتني الحسرة وأنا لم أتجهز، فقلت في نفسي ألحقهم غدا أو بعد غد. قال: فتماديت والمسلمون يتجهزون. قال: فلم أقضي شيئا. يقول: فبدأ الناس يتجهزون وبدأت أنا أقول غدا أجهز نفسي. يقول: فجلست أمني نفسي بمثل هذا الكلام فرجعت ولم أقضي شيئا. يقول: فخرجت أدور في المدينة والله لقد تراكم علي الحزن والهم. ليش يا كعب؟ قال: لأني لم أجد إلا اثنين، إلا رجل مغموص عليه النفاق منافق معروف، وإلا رجل قد بلغ به العذر، إما أعور ولا أعرج ولا لا يمشي ولا أعمى. ليس على الأعمى حرج ولا على المريض حرج ولا على الأعرج حرج. كعب بن مالك يقول: فلما نظرت أقول في نفسي ماذا فعلت؟ كيف يخرج النبي صلى الله عليه وسلم ولا أخرج معه؟ يقول: بعدين علموه الصحابة لما رجعوا قالوا: فلما بلغنا تبوك قال النبي ما فعل كعب. الرسول قلبه مع كعب، لكن كعب تخلف. يقول: لما بلغتني هذه الكلمة كنت أنا أموت. يعني الرسول يسأل عني، حتى أن الرسول يقولون الصحابة كان يترقب كل ما شاف أحد جاي ينظر يقول لعله هو. يقولون فسكت يناظر فيه رجال مقبل وهم في الطريق. يقول: فيرى النبي سرابا فظن أنه كعب، فننظر يقول حنا نقول يا رب أنه يكون كعب على أساس أن الرسول يهدى. قال: فلما أقبل فقال النبي عليه الصلاة والسلام: كن أبا خيثمة. رجل يقال له أبا خيثمة، كن أبا خيثمة. قال: فإذا به هو أبو خيثمة الأنصاري. يقول: فلما اقترب عودة النبي صلى الله عليه وآله وسلم، الرسول خلاص قرب يرجع وبلغني ذلك. يقول: حضرني من الحزن. وش أقول لها؟ كيف أعتذر لرسول الله؟ ماذا أقدم بين يديه عذر؟ وش عندي عذر؟ لا أنا بمريض ولا أعرج ولا أعمى وليس، والمال موجود والراكبة موجودة. قال: فطفقت أتذكر الكذب، قلت ما فيها إلا أكذب على رسول الله. يقول: فاستشرت من حولي قالوا إيه مشكلة، اكذب وتمشي أمورك. يقول: فاستعنت على ذلك. يقول: حتى بلغني عودة رسول الله بعد 50 يوما. أول ما دخل الرسول نادى منادي: وصل رسول الله، وصل رسول الله. وكانت من عادته عليه الصلاة والسلام إذا سمعتم اسم النبي صلوا عليه وسلموا تسليما. فالنبي عليه الصلاة والسلام إذا رجع أول ما يدخل يروح المسجد، كان يبتدئ بالمسجد. نادى المنادي: وصل رسول الله. والصحابة ينتظرون الرسول يروح للمسجد فيصلي ركعتين، وهذه سنة بالمناسبة. فالنبي صلى الله عليه وسلم ابتدأ عليه الصلاة والسلام في المسجد. يقول: أول ما دخل الرسول قال: فزاح عني الباطل. الكذب لا قلت والله ما أكذب. يقول: كنت أخطط أني أكذب، فلما وصل رسول الله زاح عني الباطل. قلت: والله لأصدقن رسول الله صلى الله عليه وسلم، وأجمعت الصدق. يقول: رحت المسجد. طبعا الرسول أول ما دخل كان في رجل اسمه أبو لبابة، أبو لبابة معه 10، معه 9، هم 10. ما راحوا يجاهدون ولا عندهم عذر. وش سوى أبو لبابة؟ جاب معه 7 وربطوا أنفسهم في العمدان. من يوم راح الرسول ربطوا أنفسهم في أعمدة المساجد في السواري. قالوا: والله ما نطلق أنفسنا حتى يرجع رسوله ويطلقنا من هذا المكان. ويوم دخل الرسول شافهم ربطين، قال: وش عند ذولي؟ ما الذي فعل بهم هكذا؟ قالوا: هذا أبو لبابة وأصحابه تخلفوا عنك يا رسول الله، وربطوا أنفسهم في السواري وحلفوا ألا يفكوا أنفسهم حتى تطلقهم. قال: والله لا أطلقهم ولا أفكهم حتى يقضي الله فيهم، لقد تخلفوا عني ورغبوا عني. بلغوهم قالوا: الرسول حلف، قال: والله أنا ما أفككم لين الله يحكم فيكم. قالوا: والله لا نطلق أنفسنا حتى يأذن الله لنا، أما حنا والله ما راح نفك أنفسنا لو يصير اللي يصير. يقول: فجلسوا على هذه الحال، فلما نزل قول الله جل وعلا: خلطوا عملا صالحا وآخر سيئا عسى الله أن يتوب عليهم إنه هو التواب الرحيم. قال النبي صلى الله عليه وسلم: اذهبوا إليهم فأطلقوهم. يوم فكوهم قالوا: يا رسول الله
خذ هذه أموال لنا تصدق بها عنا واستغفر لنا. قال إن الله أمرني بأن أطلقكم ولم يأمرني بأن أخذ صدقاتكم أو أموالكم. فأنزل الله جل وعلا خذ من أموالهم صدقة تطهرهم بها وتزكيهم بها إن صلاتك وصلي عليهم إن صلاتك سكن لهم. صلي عليهم يعني ادعو لهم واستغفر لهم. فأخذ النبي أموالهم وتصدق بها عنهم واستغفر لهم وقبل الله سبحانه وتعالى توبتهم. يقول كعب بن مالك يوم فكوا اللي في المسجد دخلنا يرحمك الله دخلنا إلى النبي عليه الصلاة والسلام في المسجد. يقول فإذا بالنبي يصلي ركعتين وجو الناس اللي تخلفوا 80 وبضعة يعني 82 83 رجال. يقول فوقفوا عند رسول الله وكل منهم يعطيه عذر. والله يا رسول الله أني بغيت أروح معك لكن زوجتي كانت مريضة. والله يا رسول الله أني كنت ذاك اليوم بطني وجعني. والله يا رسول الله أن الحر ذاك اليوم والله ما عندي مال. يقول والناس تعطي أعذار والرسول يقول قبلت منكم غفر الله لك قبلت منك غفر الله لك قبلت منك غفر الله لك. يقول كعب بن مالك أول ما أقبلت عليه قال تعال يا كعب تعال. يقول فجئت مستعي شو أقول له. فقال له الرسول صلى الله عليه وسلم كعب ما الذي خلفك ما خلفك. يقول فنظرت إليه قلت يا رسول الله. قال ما الذي خلفك ألم تبتع ظهرك يعني ما اشتريت بعير قبل المعركة. قلت بلى يا رسول الله. قال ما الذي خلفك. قال يا رسول الله والله لو أنا أمام رجل غيرك من أهل الدنيا لو يناديني أي ملك من ملوك الدنيا لأنه شاعر متحدث هو وسألني هذا السؤال لعندي من الأعذار لأني عندي جلد عندي كلام وأعرف شو أقول أعرف كيف أتكلم. ولكني والله يا رسول الله لقد علمت أنني لو حدثتك اليوم حديث كذب ترضى به عني مثل ما قالوا اللي قبلي أنا ممكن أعطيك عذر وتقبله مني مثل اللي قبلي. ترضى به عني ليوشكن الله أن يسخط علي ويجعلك تسخط علي. ولو حدثتك يا رسول الله حديث صدق تجد علي فيه لأني لو قلت الحقيقة راح تزعل مني وتسخط علي يا رسول الله لكني أرجو عاقبته حسنة ورحمة الله التي وسعت كل شيء. والله يا رسول الله ما كان لي من عذر والله ما كان لي من عذر والله ما كنت أقوى من ذلك اليوم الذي خرجت فيه والله ما كنت أقوى من ذلك اليوم. كانت عندي دابتين وكانت أموالي في خزنتي وكنت قويا شابا جلدا وليس لي عذر يا رسول الله. فنزل رسول الله رأسه قال صدق هذا صدق هذا ما هذا فقد صدق. قم يا كعب اذهب حتى يقضي الله فيك. أنا ما أقدر أقول شيء. يقول يوم قمت يقول ما مداني يطلع من مسجد الرسول صلى الله عليه وسلم الا قاموا وراي رجال من بني سلمة قالوا يا كعب لماذا اعترفت له لما لم تقل كما قال الذين قبلك. فيه الناس قبلك 80 رجال دخلوا عليه فاعتذروا فقبل عذرهم وقال قم غفر الله لك قم غفر الله لك. كان اعتذرت مثل ما اعتذروا اخطأت على نفسك والله ما عرفناك رجال مذنب أول ذنب ترتكبه والرسول صلى الله عليه وسلم كريم وسيغفر لك. قالوا يقول فزالوا يؤلبونني حتى كنت أرجع وأكذب نفسي. يقول والله أني بغيت أرجع وأقول يا رسول الله تراني كنت أكذب عليك قبل شوي. قال فقلت لهم أدخل على رسول الله أحد غيري وقال نفس كلامي. فيه ناس جو اعتذروا مثلي قالوا الصدق ولا لا. قالوا إيه نعم هناك رجلين اثنين أدخلوا عليه قالوا له زي ما قلت ما عندنا شيء فرد عليهم كما قيل لك. يقول فقلت الحمد لله. من هم الاثنين ذولي. قالوا رجل يقال له مرارة ابن الربيع والثاني يقال له هلال بن أمية. قلت هذين اثنين شهدا بدر وهم أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم قدوة يقتدى بهم. اللهم لك الحمد والله لن أعود وسأكمل ما أنا فيه وإني عالم أن الله سوف يصدقني لأنني صدق. يقول فلما ذكروهم لي مضيت خلاص توكلت أمري لله. المصيبة وش الآن قاموا واعترفوا. يقول شوي فإذا بالرسول ينادي أيها المسلمون إني أنهاكم أن تكلموا هؤلاء الثلاثة. يقول فهجرنا الناس ولا حد يكلمنا السلام عليكم ما يردون السلام. يقول فدخلت السوق كعب أبغى أشتري. يقول جيت عند بضاعة قلت ما أدري اللي بيعها بكم. يقول ما رد عليه بكم يقول أضع البضاعة وأمشي.
يقول حتى تنكرت علي نفسي وتغيرت الأرض. أحيانا الدنيا تشوفها قدامك صغيرة، وهذا هو مصداق الله تبارك وتعالى: وعلى الثلاثة الذين خلفوا حتى إذا ضاقت عليهم الأرض بما رحبت وضاقت عليهم أنفسهم وظنوا أن لا ملجأ من الله إلا إليه. يقول تنكرت علي الدنيا وصارت الدنيا عندي صغيرة جدا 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 جدا، لكن الله أراد بالصادقين. ترى هذا دليل على صدقهم، لأن الباقين ما أمرهم الله أن الناس يقاطعونهم. يقول أما أنا في يوم سمعت الخبر أن ما حد يكلمنا. يقول أما صاحباي، اسمعوا اثنين، يقول أما صاحباي فاستكانا، يعني قعدوا في بيوتهم وقعدا في بيوتهم يبكيان. وأما أنا، يقول لك كعب، فكنت شابا جلدا وكنت أخرج فأشهد الصلاة مع المسلمين وأطوف في الأسواق، ولكن والله لا يكلمني أحد. أدخل في السوق أبيع أشتري ما حد يكلمني. يقول حتى تنكرت لي الأرض كلها، وجئت الرسول صلى الله عليه وسلم في مجلسه. دخلت في المسجد، كعب جريء، يقول دخلت في المسجد والرسول يحدث أصحابه. يقول فنظرت إليه فنظر، يقول فلما نظرني ابتعد بعينه عني. موقف صعب صح ولا لا؟ يسلم عليه، يقول فسلمت عليه، يقول ما ادري هو رد السلام ولا ما رد، لكني كنت يعني أتابع شفتيه، أشوف تحركت أقول لعله رد علي لو بالسر، وعليكم السلام. يقول كنت أظن أنه رد علي دون أن أسمع. قال كعب بن مالك فكنت قريبا من النبي صلى الله عليه وسلم، فكلما رمقني بعينه تركني. يقول وضاقت بي الدنيا حتى الرسول يصد عني. يقول رجعت إلى بيتي وجاري الجدار بالجدار ابن عمي أبو قتادة. أن أبو قتادة يقول رجاله كعب بن مالك، يقول تسورت السور، يعني تسلقت السور ورقيت فإذا بأبي قتادة في بيته. قلت يا ابن عمي السلام عليكم، ما يقدر يرد عليه، ممنوع. يقول ما رد عليه. قلت يا أبا قتادة رفيقك ابن عمك أنا كعب، يقول ما رد عليه. أبا قتادة السلام عليك ورحمة الله، ناشدتك الله، هل تعلم أني أحب الله ورسوله ولا لا؟ تعبان منزعج من داخل يبغى يتأكد. يقول ما رد علي. قلت ناشدتك الله يا أبا قتادة، ألا تعلم أني أحب الله ورسوله؟ يقول ما رد علي. يقول حتى الثالثة فقلت الله ورسوله أعلم، يعني لا تدخلني في الموضوع هذا. يقول ففاضت عيناي وتوليت ونزلت من الجدار اللي كنت متسلقه ورجعت. يقول فخرجت وبينما أنا أمشي في المدينة، تعبان، يقول أدور في المدينة ما حد يكلم. يقول بينما أنا أمشي في المدينة إذا برجل نبطي فلاح من فلاليح الشام، من أهل الشام، جاي من الشام. جاي من وين؟ من عند الغساسنة. أول ما أقبل يسأل الناس أين كعب بن مالك؟ المنافقين يتربصون يصطادون في الماء العكر، أين كعب بن مالك؟ يقول الناس ما يتكلمون معه. قالوا هذا ويشرون. يقول فأشاروا علي فجاءني هذا النبطي الفلاح. يقول قال أنت كعب؟ قال نعم أنا كعب. قال خذ هذا الكتاب، خطاب. يقول يوم فتحت الخطاب وشو؟ قال فلما أخذت منه كتابه، يقول هذا الكتاب الذي كان معه جاءني من ملك غسان. قال كتب لي كتابا فقرأته مكتوب فيه أما بعد فإنه قد بلغنا أن صاحبك قد جفاك ولم يجعلك الله بدار هوان ولا مضيعة. كيف تقعد عند الناس يهينونك ولا يسلمون عليك ولا يكلمونك، تضيع مصالحك، فالحق بنا نواسك. اللي هيني كافي، والله إن هذا لمن البلاء. يقول فأخذته فيممته التنور أحرقته. يقول الآن أتممنا كم ليلة؟ أتممنا 40 ليلة. يقول فجاء رسول الله قال إن رسول الله يقول يأمرك يا كعب أن تعتزل زوجتك. فقال إن رسول الله يأمرك أن تعتزل زوجتك. قلت أو طلقها ولا تبقى معي بس في البيت؟ قال لا تطلقها ولكن اعتزلها ولا تقربها. يقول وراح مرسولين 2 إلى صاحبي وقالوا له نفس الكلام، إلا امرأة هلال بن أمية راحت للنبي صلى الله عليه وسلم قالت يا رسول الله إنه قد جاءنا مرسولك وأخبر هلال بن أمية ألا يقربني، والله إني ما عرفت عنه إلا أنه رجل كبير ولا عندها أحد يخدمه، هل تأذن لي بأن أبقى معه لخدمته؟ قال نعم ولكن لا يقربك. قالت والله لا يستطيع، يعني رجال كبير وقاضي ما عاد عنده شيء. قال إذن تقومين على خدمته.
يقولون اللي حول كعب: يا كعب انت ليش استعجلت وديت حرمتك؟ شوف زوجة هلال راحت واستأذنت النبي صلى الله عليه وسلم وقال لها اقعدي، روح قل للرسول خل حرمتي تقعد تخدمني. قال: لا والله لا أذهب إلى رسول الله، وما ظني ماذا سيقول لي وأنا رجل شاب. يقول: فجلست. يقول: جلست هنا، هو يتكلم ينتظر الآن الفرج. يقول: فإذا ب50 ليلة تمضي علينا. يقول: فلما تم 50 ليلة يقول نزل الفرج من الله، وكنت أصلي على ظهر بيتي على السطح، سمعت صوت صارخ: يا كعب يا كعب ابن مالك. يقول: فوقفت فإذا بي أرى رجل على فرسه ورجل يمشي، اللي على فرسه يبي يوصل عشان يبلغني، واللي يمشي يوم شاف راعي الفرس تقدم قال: أبشر أبشر بالفرج. يقول: يوم سمعت الأبشر سجدت لله شكرا. قال: فقلت: وما ذاك؟ قال: أبشر أبشر فقد أنزل الله توبتك من السماء.